من نيويورك ينضم إلينا ديفيد دارست، كبير استراتيجية الاستثمار في ذا فاميلي أوفيس. أهلا بك ديفيد معنا في البرنامج أو في هذه التغطية الخاصة. كل عام وأنت بألف خير. ديفيد، كان للأسواق الأمريكية نصيب كبير من الارتفاعات هذا العام، والأسهم السبعة الكبار هي التي قادت هذه المكاسب. في نهاية العام، يعني في الأيام الأخيرة، نحن نشهد تراجعا واضحا على الأسهم التكنولوجية. هل ما كانت تتوقعه الأسواق بسانتا رالي أو هذه القوة في نهاية العام وبداية العام القادم، هل هذه التوقعات والأمال تلاشت؟ بداية شكرا نور على استضافتي اليوم، ونهاية سنة سعيدة لك وللجميع اليوم. قطاع التكنولوجيا بالتأكيد كان هناك نمو هائل لإنفيديا، وفي 31 من يولاي إنفيديا حققت أكبر أرباح يومية، نتحدث عن 330 مليون ليوم واحد، وهو أعلى نسبة مسجلة. نتحدثين عن السبعة الكبار، هل يمكن أن يستمر بهذا الزخم؟ أحد الأمور أو الأربع مواضيع التي يريدون التركيز عليها ل 2025 هي الذكاء الاصطناعي بالتأكيد. والذكاء الاصطناعي نريد ألا نرى فقط الفوائد لصناع الرقائق، نريد الأرباح والمكاسب أن تبدأ بالارتفاع حتى تبدأ بالتدفق إلى الشركات التي تشتري كل هذه الرقائق وتستثمر في كل مراكز البيانات. هذه هي النقطة الأولى فيما يتعلق بجانب التكنولوجيا. شهدنا في العام الماضي جوجل أيضا التي حققت ارتفاعا بنسبة 38% في الذكاء الاصطناعي. مايكروسوفت 15% كانت القائد في العام السابق. أبل أعتقد أنها ستكون لها مفاجآت العام التالي، ولكن مرة أخرى نحن نتحدث عن السبعة الكبار. هذه بالعودة للوراء للحظة 2025 يمكن أن نرى بسهولة استمرارية لهذا الرالي، ولكن مرة أخرى يجب أن نكون مستعدين لتصحيح من نوع ما يصل من 10 إلى 15% عندما نصل كما ذكرت في المقدمة إلى واقع الخلفية السياسية. بالتأكيد هناك وعود بخفض الضرائب وخفض التشريعات. نريد أن نرى تحقيقا ملموسا لهذه الإجراءات. هذه أحد الأمور التي تستدعم الذكاء الاصطناعي. ثانيا الجانب السياسي، أريني الأموال أعطني النتائج. نريد أن نرى هذا السيناريو السياسي بما يخفض هذا التوتر وهذه التقلبات ويكون له المزيد من الفعالية. الجانب الثالث هو الاقتصاد. نريد المرونة الاقتصادية. تحدثتم في المقدمة عن توقعات الفيدرالي لأسعار الفائدة. لا نريد أن نرى تباطؤا يصل بنا إلى حالة ركود تضخمي ويكون التضخم مرتفعا. الأمر الآخر الذي نريده أن يحدث حتى تؤدي الأسواق بشكل جيد ونشهد تصحيحا. ثم في 2026 حاليا الS&P 500 هي تقريبا $300. نريد لسوق الأسهم أن يرتفع بأرقام مزدوجة هذا العام، أي أعلى من 10%. يجب أن لا ننسى أن أسواق الأسهم في 96 عاما الماضية ارتفعت ب20% مرتين متتاليتين فقط. المرة الأولى في 1936 ثم كان لدينا انخفاض، والمرة الثانية كانت في 1954، وفي العام الثالث ارتفعت فقط بنسبة 2.6%، والمرة الثالثة في نهاية التسعينيات. سوق الأسهم في 1995 و96 ارتفعت ب20%، ثم 1997 20% مرة أخرى، و98 20% مرة أخرى، و99 تقريبا 20%. 5 سنوات على التوالي من الأرباح ب20%. بالتأكيد كان الوضع الاقتصادي والجيوسياسي والسياسي مختلف في تلك الفترة 1999 وعام 2000، ولكن وجهة نظرنا
أمامنا هو أننا يمكن أن نرى بسهولة زيادة العام التالي، ولكن ليس بحجم كبير. لذلك كنا نخبر الناس انظروا إلى الاستثمارات البديلة حتى يكون لديكم تحوط من نوع ما، حتى تقللوا من نسبة التقلبات في المحافظ الاستثمارية. نتحدث عن الأسهم الخاصة، العقارات، أن يكون هناك انتقائية أكبر بالنسبة إلى الاستثمارات. هناك الكثير من العوامل المحركة في الميدان حاليا. خفض الفائدة هذا هو العامل الأخير. كان لدينا 3 تخفيضات هذا العام في سبتمبر ونوفمبر وديسمبر ب100 نقطة أساس. السوق بالفعل لديه خفضين مسعرين، نحتاج إلى أن نرى المزيد حتى يكون لها أثر إيجابي على أسعار الأسهم. ولماذا؟ لأن التضخم مفاجئ. هل إذن يعني من الواضح أنه هناك من الممكن أن يكون هناك تصحيح في عام 2025 طبعا للتجربة التاريخية بعد فترات متتالية من الارتفاعات؟ هل برأيك سيكون ذلك بسبب حدث معين مثلا توقعات لجنة السياسة النقدية المفتوحة حول تشديد نقدي مثلا؟ هل من الممكن أن تكون تصريحات ماكرو اقتصادية هي التي تكون الحدث الانستيجيتور أو الحدث الذي يبدأ بموجة التصحيح، أم سيحدث ذلك على مراحل ربما بعد موسم النتائج المالية؟ هذه نقطة ممتازة نور. علينا أن ننظر إلى العلاقات الأمريكية الصينية. ففي الوقت الحالي هل ستكون علاقة تعاونية؟ بالتأكيد التنافس موجود، ولكن إذا وجدنا طريقة للعمل سويا الولايات المتحدة والصين، هذا عامل من وجهة نظري قد يكون له أثر دولي. ثانيا الفيدرالي من خلال سرديته أو إجراءاته بدأ أن يفكر في خفض أو رفع أسعار الفائدة لأن التضخم لا يزال مرتفعا. أحد الأمور التي ذكرتموها في المقدمة والتي كانت ممتازة نور هي وتحدثنا عنها بالتأكيد هي التعرفة الجمركية والتجارة، ولكن يجب ألا ننسى أن الهجرة واحتمالية التهجير وأثر ذلك على توقعات التضخم مع وجود ثبات بالفعل وفي العديد من الحالات استبيان جامعة ميشيغان بالنسبة إلى المستهلكين كليهما كان لهما لم تنخفض، وفي بعض الحالات ارتفعت بالفعل التضخم. نتحدث عن توقعات التضخم، وبالتالي الهجرة يجب أن نركز على معدلات الهجرة. إذا حدث إحباط كبير، إذا حدث حظر، لأن الأغلبية الجمهورية قليلة جدا في مجلس الشيوخ والنواب على حد سواء، وبالتالي هناك الكثير من المستقلين الجمهوريين الذين قد يتسببوا في توجه نحو خفض التشريعات وخفض الضرائب حتى تكون وتيرة الاستثمارات أبطأ مما هو متوقع. وأعتقد أن هذا قد يكون حدث أو سلسلة أحداث محتملة قد تسبب الأسواق أن تدخل في هذا المسار، مسار التصحيح ب10% أو حتى 15%. يعني ديفيد دعني ألخص هذه النقطة وأذهب بها إلى نقطة أخرى. يعني إذا ما كان هناك تشريعات ضاغطة فيما يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة، هذا أدى بدوره إلى زيادة في أجور الموظفين الموجودين نظرا للطلب على العمالة. هذا يضاف إلى العوامل المتعلقة بالحرب التجارية الأمريكية الصينية وما قد يعنيها أيضا بالنسبة للرسوم الجمركية. كلها تخلق حالة تضخمية جديدة قد تستدعي استمرارا في التشديد النقدي أو إعادة التشديد النقدي مرة جديدة. كل هذا من الممكن أن يأتي ليضغط على أسواق الأسهم. هل هذا ما تقوله؟ In a nutshell كما يقال. باختصار وبإيجاز هذا ملخص ممتاز نور. ويمكنني أيضا أن أقول أن معدل التعثر في السداد، نتحدث عن الديون لأكتوبر وصلت إلى 7.2%، ونحتاج إلى مراقبة هذا المؤشر، لأنه إذا كان معدل التعثر في السداد وسنرى الفيدرالي بالفعل يخفض الفائدة
هذا بسبب الظروف في سوق الإقراض وليس بالنسبة للتجارة الدولية والهجرة أو التعرفة الجمركية أو الاقتصاد، ولكن بالنسبة إلى سوق الإقراض. لذا يجب أن نكون حذرين للغاية، ولهذا أخبرنا الناس في The Family Office في شركتنا وفي أيضا شريكنا السويسري لإدارة الأصول، أخبرنا أن الناس عليهم أن يحتفظوا بأصول منخفضة التقلبات ولديها ثبات عالي حتى يحققوا تدفقات في محفظتهم الاستثمارية. الذهب كان عند 26%، هذا أفضل أداء له من 1979 عندما قام جيمي كارتر الذي رحل مؤخرا بتعيين بول فولكر الذي قام بتحطيم التضخم تماما. نحتاج إلى أن نرى دينامية التضخم تخرج عن أسعار الفائدة. أنا متخوف للغاية أن سندات 10 سنوات عندما بدأ الفيدرالي بالخفض ب100 نقطة أساس، سندات 10 سنوات كانت تقريبا من 3.6 إلى 3.4، ولهذا الناس يخافون من تعزيز الاقتصاد. هذا أمر جيد، ولكن إذا كان التضخم موجودا هذا يعني أن الفيدرالي لن يخفض النقطتين التي كان يعتقد أنه سيخفض. بهذه النقطة بالحديث عفوا على المقاطعة، بالحديث عن السندات وأسواق الدخل الثابت، نحن أمام مرحلة جديدة من السياسة المالية المرتقبة، وبدأنا نسمع عن أوديت من الممكن أن تقام في وزارة الخزانة. ما ستقوم به وزارة الخزانة الأمريكية الجديدة مع السياسة النقدية المتشددة في نبرتها إلى حد ما، كيف سيكون مستقبل أسواق الدخل الثابت في بداية عام 2025 برأيك؟ نور، شكرا مرة أخرى. وعلينا أن نتذكر آخر مرة قمت باستضافتي قلت أن باسيت كان طالبا لي، وبالتالي علمت وزيرين للخزانة ومرشحين لوزير الخزانة. باسيت لديه ما يعرف بخطة 333، قضى الكثير من الوقت في اليابان ولديه رسالة واضحة تماما، وهي رسالة قد يكون لها تأثير إيجابي على سوق السندات وسوق الأسهم. سياسة 333 أي أنه يريد 3% عجز مالي، حاليا هو 6.7، يريد أن يوصله إلى 3% بحلول عام 2028. الأمر الثاني هو أن يحصل على 3% نمو في الناتج الإجمالي المحلي، هذا أعلى من 2% التي تحدثتم عنها والتي كان يحددها الفيدرالي بالنسبة لتوقعاته. والعامل الثالث والذي يمكن من وجهة نظري أن يؤثر على أسعار السوق بصورة عامة هو أنه يسعى لزيادة إنتاج النفط في الولايات المتحدة، وهو بالفعل عند 13 مليون برميل يوميا، يسعى إلى زيادته ب3 ملايين برميل يوميا مكافئ. وهذا أيضا كما هو الحال بالنسبة إلى الهجرة، هذا أحد الأمور بعيدة المدى التي قد تؤثر على توقعات التضخم وعلى أرقام التضخم بالنسبة إلى التضخم الأساسي. لا نقلق بشأن قطاع الخدمات، تضخم قطاع الخدمات. هنا العمالة والهجرة يكون لهما دور، لأن الكثير من الناس يأتون إلى الولايات المتحدة أو الوظائف الأولى بالنسبة لهم تكون المساعدة في قطاع الخدمات. نتحدث عن الضيافة، الترفيه، الفنادق، المطاعم وغيرها، والقطاع الطبي والمستشفيات وغيرها. لذا نريد أن نراقب عن كثب هذه الخطة، خطة 333. هي خطة بسيطة جدا، وإذا بدأنا في مشاهدة تقدما وزخما تجاه هذه الخطة هذا قد يكون عاملا إيجابيا وله تأثير كبير جدا. ما لا نريده ديفيد دارست، كبير استراتيجية الاستثمار في The Family Office، أنا أشكرك جزيل الشكر على هذه المشاركة معنا مرة جديدة. نتمنى لك عاما جديدا جيدا مليء بالصحة.